عن حدها. لازم نعمل اجتماع سريع ومهم. فقست لانه بقى فيك تبعت لها رسائل غرام وتروح تشوفها يا واطي يا وسخ. عم ايدك والخوف سيطر على الكل. اطلع لبرا، انا بربيكم. اطلع لبرا عم بقول لك. روق يا بيك، روق روق يا قبضاي. شو مخبى ابو سامر؟ انا عندي اثباتات وادلة بتفوت اكبر واحد على الحبس كل العمر. ما فيي بحلقاته الاخيرة من الاحد للاربعاء تسعة إلا تلت المساء على ال MTV.